بمقلب اليوم. كلكم بتعرفوا السبب يلي انا فيه. خلاص مو انا. لك مين؟ هلا رح اقول لك مين. ايه شو؟ مرحبا، كيفك؟ انت ضربته؟ لحظة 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 لحظة، ليش ضربته؟ شو السبب؟ ضربني. لك انا بعرف لا اضربه. لك مش انا يا زلمة، مش انا. وين شفتك يا ابن الحلال؟ خلص نزل ايدك عنه، نزل ايدك عنه. لا تلقوا، لا تلقوا يستر على اختك. ما بعرف ولا شيء بحياتي. طيب ليش ضربته فايزة؟ شو بعرفني؟ حكيني شو السبب؟ انا ما بدي امثل، ليش ضربته؟ مش انا اللي ضربته. شو عمل لك لحتى تضربه؟ والله بضربه عن جد هلا. روح اقعد محلك. بس قلي ليش ابنك؟ روح اقعد محلك. هيك قالوا عم يعترفوا انه هو ضربه. هيك قالوا ها؟ نحن مارقين وانت عم تتفرج علينا؟ الا باي للكاميرا، الا باي لك.